تبارك الله. دابا البرقوق بشحال هاد الطويجين بشحال؟ هادو 50 درهم راه. 50 درهم الرابعه. دابا شوية ديال الدجاج بشحال تشويوها؟ 60 درهم، طايب مقاد على حقه طريقو، راه تيتصاوب bio على حقه طريقو. مولاي ابراهيم. نتوما دابا في منطقة ديال الرحم ولا ابراهيم؟ جماعة مولاي ابراهيم. باقي تخضروا هادو. شحال نص كيلو بشحال هادو؟ 100 درهم؟ 90 درهم. 90 درهم. بشحال تبيع الكيلو الشريف؟ 90 درهم الكيلو، مشوي ولا بلاش ما مشويش؟ الشوايه بشحال تتشوى الكيلو؟ 25 درهم. الناس اللي بغات تفوج، هانتوما صويلينات زوينين، بوليسات زوينين، طبيلات في المستوى، يعني صالون مغربي 100%. راه الكليسات راه كاينين، راه هما en face معانا. والماء. والماء والطبيعه، ونعم سيدي بنادم كاع. كي تشاهدوا معايا، تبارك الله، هاد المنطقة ديال الرحى فيها طويجنات. عري لي الطويجنه بالحاج، تبارك الله. دابا البرقوق بشحال هاد الطويجين بشحال؟ هادو 50 درهم راه. 50 درهم الرابعه. وكيف يجلس الانسان هنا؟ جلسه في الواد ومرحبا. هنا راه الناس الله يعمرها دار، يعني 50 درهم. هذا مبيوع عليه فوق هذا القاعد. شحال تا هو المعزي؟ عري لنا نشوفوه. لا لا، تبارك الله ناضي. هيا ندخلوا نشوفوهم. باقي تخضروا هادو. شحال نص كيلو بشحال هادو؟ 100 درهم؟ 90 درهم. 90 درهم. الله الله على رويحه، الله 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 الله، واه واه واه، وهذا كاين كاين غنمي، كلشي. يعني كاين تنوع. كاين التنوع. تبارك الله، مرحبا. بالنسبة انتم كي تشاهدوا مع داك الشيء راه تيتصاوب bio على حقه طريقه، يعني كلشي متوفر في هذه المقهى هذه. تحية كبيرة لهذا السيد هذا. انتم الناس ديال، بالنسبة للمحبين ديالنا اللي بغاو الشوايه، ها هي الشوايه، ها هي تبارك الله. شوية دجاج. ها هي موجود الخير. تقريبا شوية ديال الدجاج بشحال تشويوها؟ شوية 60 درهم كيلو. 60 درهم الكيلو. بشحال تشويوه؟ 60 درهم طيب. 60 درهم طايب مقاد على حقه طريقه. 120 طيب. والكفيته 120. كيلو. هذه هي الشوايه، يعني حتى كاين تنوع تبارك الله. بالنسبة للناس العائلات اللي بغاو يجوا لهذه المنطقه، تبارك الله كاين التنوع. وكيف قلت لكم راه الكليسات راه كاينين، راه هما en face معانا. والماء. والماء والطبيعه، ونعم سيدي بنادم جالس وسط الماء. غادي نمشي نصور لكم هذوك الكليسات. بالنسبة لهذه القهوة ديالكم، سميت هذا المطعم مطعم اولوز. مرحبا. بالنسبة للاخوان، المطعم اولوز راه هو كيمتوفر فيه كل شيء، اللي بغى اللحمة تا هما، اللي بغى الكفتة، اللي بغى الدجاج، يعني كل شيء تبارك الله موجود. وتحية كبيرة لهاد الناس هادو، ما عندي ما نقول. في هذه المنطقة الجبلية راه يعني راه تيوفروا هاد الشيء تبارك الله، راه تيخدموا، راه تيبذلوا واحد المجهود، ما عندي ما نقول. كفيته هي، ها هي الكفيته، نعم سيدي، طرية ومعكرطه هنا في مطعم ديال اولوس. اولوز. تحية كبيرة لهاد الناس ديال اولوز. شحال تبيع الكيلو الشريف؟ 90 درهم الكيلو، مشوي ولا بلاش ما مشويش؟ والشوايه بشحال تتشوى الكيلو؟ 25 درهم. مرحبا مرحبا بهاد انا سيدي العجولي، علامات الجودة. نعم سيدي، داكشي راه سنين الحليب. مطعم اولوز كيتواجد فيه واحد التراس تبارك الله جميل جدا. غادي نطلعوا نشوفوا الناس اللي بغات تفوج. هانتوما صويلينات زوينين، بوليسات زوينين، حتى الاثمنه جد مناسبة. فين يصلي الانسان اللي بغى يصلي؟ حتى المناظر راه كاين ما يتشاف تبارك الله. تبارك الله كلشي موفر هنا، مناظر، الطبيعة، وسائل ديال الترفيه. ما عليك الا مطعم اولوز. قلت لكم راه كاين تنوع هنا في مقهى ومطعم اولوز. عشاق القهوه، ها هي تبارك الله القهوة كتصاوب على حقها وطريقها، بريصات القهوة هي، الماء المعدني، المشروبات الغازيه، وكاين فين يجلس الانسان هو وليداتو، يعني مطعم كامل الاوصاف. ثم تبارك الله كي تتشاهدوا طبيلات في المستوى، يعني صالون مغربي 100%. انت قاعد هنا في مطعم اولوز وكتخيل راسك انك قاعد في صالون مغربي امازيغي. تحية كبيرة لهاد الناس. اللي ساهرين على هذه المنطقه، بما فيهم السلطة المحلية ورجال الدرك الملكي والوقاية المدنيه، وحتى المواطنين تبارك الله عليهم، تيتعاونوا مع هاد الناس وتيشجعوا السياحة الداخليه، وتبارك الله عليهم وبرافو. من بين المطاعم الجميلة اللي كنصح المتابعين والمحبين ديال اكادميتر باش يجوا لهم في هذه المنطقة ديال الرحى، اللي هو مطعم ومقهى اولوز، معروف تبارك الله، يعني فيه واحد يعني جميع الاطباق راه موجوده، طواجن، مشاوي، وسائل ترفيهيه، يعني كل شيء موجود تبارك الله، اللحم، الكفته، المشروبات الغازيه، المقهى، يعني انت وداك الشيء اللي حبه ديك الخاطر. تبارك الله على المعلم، والله زين الصنعه، تبارك الله. هذا الشيء راه يا سلام، راه من غوم ومن سوم. بالنسبة انتم فين تتواجدوا اسدي محمد؟ الرحى مولاي ابراهيم. انتم دابا في منطقة ديال الرحى مولاي ابراهيم. جماعة مولاي ابراهيم، عيد مولاي ابراهيم. كاين بعدا شي رواج من بعد الجائحة ديال كورونا؟ الله يجعل البركه، الحمد لله. الحمد لله، ربي خير. كبير. كاين هي اللي ما بغي، اللي ما بغي يحمد الله. هادشي اللي كاين. يا ما تما راه موجود، يا ما الخدمة، الحمد لله. البحر البحر تويت. واش كتروجوا نتوما العام كامل ولا هذا الموسم ديال العطله؟ شي من ال week-end في الشتوى تكون ال week-end مزيانه، السبت والحد كيما حتى هي كاين تكون الرزق. زوينه. لا هنا الحمد لله الطريق. ريان. ديما كاين ما يدار. ريان. بغيت توجه شي كلمة للمحبين ديالنا المتابعين ديال اكاد المتر من هذا المنبر هذا. اللي جا عندنا من حدايا غير نتهلاو فيه. اللي عنده اللي ما عنده. اللي عنده اللي ما عنده. كلشي ديال الله. كلشي ديال الله سبحانه وتعالى، نديرو الخير المغرب. واش ممكن تقول لنا رقم الهاتف ديالك باش اللي جا المنطقة ديال الرحى وبغى يجي لهذا المقهى لهذا المطعم؟ معروف اللي ما عطاه الله، عندي كريان موجوده. ها. 06 08 65 10 48 اولوز. الله يحفظكم والله يخلي نظرة زينة، ومرحبا بكم في مطعم اولوز، راه فيه تنوع، فيه داك الشيء يا سلام، ما عندنا ما نقولوا. سلامة شاه. ايه سلامة كيفاش كان حريت 3 4 8 الصباح دقناها تكفى على واحد. باش كتبداو الخدمة السي محمد؟ من 8 حتى 3 الليل ان شاء الله. من تقريبا بحال اللي تخدموا 24 ساعة على 24 ساعه، يعني في اي وقيته يجي الانسان ياكل الطاجين، ياكل الشوا، ياكل اللي تشهى. وقت ما جيتي مرحبا. ما عندي ما نقول، تبارك الله عليكم. انا نقول لي ديال المطعم اولوز، تجلس انت ووليداتك وانت والعائلة وانت والاصدقاء هنا في وسط المنعم سيدي، وسط الواد، تيقدموا لك الطعام، المشروبات، القهوه، اللي حبات الخاطر، ومرحبا.